تداعيات الصراع الدائر على سوق العمل وسبل إيجاد فرص عمل جديدة في اليمن. أثر الصراع الحالي على سبل العيش في اليمن. ارتفعت فاتورة التكاليف على القطاع الخاص نتيجة الصدمات العنيفة التي يتلقاها من جراء التداعيات السلبية لأزمة المالية العامة وأزمة السيولة وتقييد التعاملات داخلياً وخارجياً، إضافة إلى الأضرار الجسيمة المادية والخسائر الاقتصادية في منشآت الأعمال. علاوة على ذلك، ألحقت الحرب الجارية أضراراً بالغة بالبنى التحتية الأساسية في أجزاء واسعة من البلاد، بما في ذلك الطرق والجسور والمنافذ البرية والبحرية والجوية، وفرضت عوائق وقيوداً شديدة على حركة المسافرين والتجارة الداخلية والخارجية. وعلى مستوى الاقتصاد الكلي، فلقد تدهور النشاط الاقتصادي وانكمش إجمالي الناتج المحلي بنسبة 37.5% تقريباً بين مارس 2015 وأكتوبر 2017 ميلادية، لعدة أسباب، أهمها توقف صادرات النفط والغاز وتراجع النشاط الزراعي والتجاري بسبب أزمات الوقود والكهرباء والعملة الصعبة والسيولة، وكذلك غياب الأمن. لذلك فلقد صعب النزاع الحالي على اليمنيين إعالة أنفسهم وأسرهم، حيث أن كل هذه التداعيات السلبية التي تركتها الحرب الجارية على القطاعين الخاص والعام قد أدت إلى توقف أو تقليص الأجور والمرتبات وتسريح بعض العاملين أو خفض ساعات عملهم، مما خفض قدرتهم الشرائية للسلع الغذائية وغير الغذائية، وعمق انكماش الطلب على منتجات القطاع الخاص، والذي بالتالي أدى إلى اتساع دائرة البطالة والفقر في البلاد. توصيات لإيجاد فرص عمل جديدة في اليمن. استغلال الفرص الجديدة التي فرضتها ظروف الحرب. على سبيل المثال، الهجرات العكسية من الحضر إلى الريف، والتي أدت إلى زيادة حجم القوة العاملة في الأرياف. وكمثال آخر، زيادة الطلب على الإنتاج الغذائي المحلي بسبب ارتفاع كلفة استيراد المواد الغذائية. على الحكومة معالجة أزمة تضخم الوظيفة العامة والبطالة المقنعة، والذي من شأنه أن يوفر في الإنفاق العام، مما يتيح للدولة الفرصة لتوظيف الوفر لصالح معالجة أزمة البطالة الحقيقية. تنويع مصادر الإيرادات العامة للدولة وإطلاق إمكانات القطاعات المهمشة بغية تنويع اقتصاد البلاد وخلق فرص استثمارية، وبالتالي فرص عمل جديدة، لا سيما في قطاع الزراعة والصيد والتعدين والتشييد والبناء. إنشاء منطقة تجارية حرة على الحدود لجذب بعض الاستثمارات الخارجية المباشرة ولإيجاد سوق للتصدير وتوظيف العمالة اليمنية، ومما سيسهم بدوره أيضاً في تخفيف الضغط على ميزان المدفوعات في اليمن.